السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات دروس الجيولوجيا الأولمبية في كايرو دار. إن شاء الله النهاردة هنبدأ في آخر جزء في الباب الثاني في الأولمبية، وهو الخاص باستنزاف الموارد. احنا الجزء اللي فات كنا بنتكلم على استنزاف الموارد، وخدنا قطع جال الأشجار والرعي الجائر، واتكلمنا عن استنزاف التربة الزراعية وتجريف التربة والزحف العمراني. النهاردة هنكمل بقية مظاهر الاستنزاف اللي هو بنسميه الصيد الجائر. بنسميه ايه؟ الصيد الايه؟ الجائر. ايه بقى موضوع الصيد الجائر؟ اولا الصيد الجائر دي للحيوانات البريه. الصيد الجائر يعني ايه؟ اولا هو الانسان لجأ لموضوع الصيد الجائر، يعني الصيد الكتير، نتيجه ان هو زياده السكانيه، الناس بتزيد، بيحتاج الى توفير الكساء والغذاء، يعني عايز لحوم وجلود والبان وفرو، فبالتالي بيضطر الى لجوء للصيد الجائر. يبقى اول سبب من اسبابه هو توفير الغذاء. زي زمان الاول المستوطن الامريكي الاول اللي هو كان بيصطاد الجاموس الامريكي بايثون كهوايه، اصبحت مش هوايه بقى، اصبحت ما تزايد عدد السكان ما بقتش هوايه، اصبح عايز يصطاد لتوفير الكساء والغذاء والفرو، زي حيوان المنك اللي هو بناخد منه الفرو في اللي هو صناعه الملابس. يبقى الاسباب اللي دعت للصيد الجائر، اول حاجه ان المستوطن الامريكي الاول كان بيصطاد الجاموس الامريكي البايثون كهوايه عشان يوفر الغذاء، لكن بعد كده مع تزايد عدد السكان زاد التزايد السكاني، فاصبح احتياجاته من الكساء والغذاء واللحوم والالبان بيزيد، وبدا يصطاد بسمات كتير جدا زي صيد حيوانات الفراء لاستخدامه في صناعه الملابس. طب ايه اثار او نتائج الصيد الجائر؟ يعني عمليه الصيد دي ايه الاثار المترتبه عليها؟ اولا اختفى 45 نوع من الطيور، اختفاء 45 نوع، انا ما قلتش عدد، 45 نوع من الطيور، وده في 40 نوع من الثدييات، يعني اختفى 45 نوع من الطيور و40 نوع من الثدييات. طب الطيور دي اختفت ليه؟ بسبب ملاحقتها بالاسلحه المتقدمه. يبقى اختفت 45 نوع من الطيور في القرنين 19 و20 عشان طبعا زاد السكان فاستخدموا الاسلحه المتقدمه. واختفى 40 نوع من الثدييات برضه في القرنين 19 و20 برضه بسبب الزياده السكانيه، فمعدل القتل والصيد اعلى من التكاثر، يعني الناس بتصطاد بمعدلات سريعه والحيوانات ما بتلحقش تعوض بالتكاثر، فبالتالي ادى الى عمليات الصيد واختفاء 40 نوع من الثدييات. برضه عمليات الصيد الجائر في البحر ادت لخلو بعض البحيرات والانهار من السمك، لان البحيرات ديت بتعتبر الميه قليله والانهار برضه، فبالتالي فيها نسبه الاسماك فيها مش متنوعه زي البحار، فادت الى خلو بعض انواع من البحيرات والانهار من الاسماك، وانواع بسيطه من الاسماك في البحار. تمام؟ يبقى تاني الاسباب اللي دعت للصيد الجائر، اول حاجه الزياده السكانيه، توفير الغذاء واللحوم والجلود والالبان، وتوفير الكساء مثل فراء حيوان اللي هو المنك. طب النتائج والاثار المترتبه على الصيد الجائر، اول حاجه اختفاء 45 نوع من الطيور في القرنين 19 و20 بسبب ملاحقتها بالاسلحه المتقدمه عشان الناس زادت، فزادت عمليات الصيد المستمره باسلحه متطوره. وانقراض 40 نوع من الثدييات في نفس المده اللي هم قرنين 19 و20 بسبب ان تزايد السكان في عمليات القتل والصيد اسرع، ووصلت الى حد بيفوق او بيعوق تكاثر الحيوانات، ما بتلحقش الحيوانات تعوض الاجزاء الانواع اللي هي مفقوده منها بالتكاثر. ايه تاني؟ خلو البحيرات من او الانهار من الاسماك، واختفاء انواع من الاسماك في البحار. ده نتائج واثار الصيد الجائر. بعد كده هناخد علاج الصيد الجائر. طب نعمل ايه؟ هل الناس مش هتصطاد؟ هل مش هناخد اسماك؟ هل مش هناخد يعني اكيد ليه علاج. نحل المشكله دي ازاي؟ اول حاجه نتوسع في انشاء محميات طبيعيه. نتوسع في انشاء محميات طبيعيه، والمحميات الطبيعيه دي كلنا عارفينها كمعلومه عامه، هي مكان بيحط فيه الانواع المهدده بالانقراض عشان ما تنقرضش. عشان كده مكتوب عندك يعني من المحميه هو مكتوب عندك انشاء محميات طبيعيه للمحافظه على الانواع النادره المهدده بالانقراض. المحميه دي مكان بيحط فيه الانواع النباتيه والحيوانيه المهدده بالانقراض عشان الانسان ما يتعاملش معاها، بالتالي تقدر تتكاثر وتزيد. يبقى علاج الصيد الجائر انشاء والتوسع في انشاء محميات طبيعيه للمحافظه من الانواع النادره المهدده بالانقراض. 2 انشاء مزارع للاسماك، لسه قايلين قبل كده كل ما تعمل مزارع الاسماك هيبقى عندهم فرصه. مزارع السمكيه دي بيوفر مكان لسمك معين يتكاثر فالعدد يزيد، بالتالي مهما تصطاد منها في فرصه للتكاثر فمش هيخلص. يبقى انشاء مزارع سمكيه للاسماك والقشرات لتوفير البروتين السمكي، بالتالي هيدي فرصه ان يحصل نوع من تزايد
الاسماك ومفيش انقراض. برضو اصدار القوانين اللي هي بتجرم الصيد. بمعنى ايه؟ عمليات الصيد دي لازم نبقى فاهمهم ان في انواع معينه قربت تنقرض محدش يصطادها، في مواسم محدده لعمليات الصيد، مش اي وقت تصطاد، في مواسم من تكاثر نبعد عنها عشان ندي الحيوانات فرصه انها تزيد، وفي عمر محدد عشان برضو الانواع اللي قربت تنقرض دي نديها فرصه ان فرصه التكاثر تزيد للانواع في العمر الصغير ده عشان اعدادها تزيد اكتر، لانهم لما كبروا مفيش تكاثر فبالتالي ممكن ينقرضوا. يبقى تالت حاجه اصدار قوانين تجرم الصيد لانواع ومواسم محدده وفي عمر محدد حتى تتكاثر هذه الانواع وتعوض المفقود منها. طب ايه كمان؟ رفع الوعي باهميه الاحياء. ازاي بقى؟ يعني بيقول لك رفع الوعي باهميه الاحياء وذلك لحمايتها والمشاركه في كافه الاتفاقات الدوليه. يعني ايه؟ يعني رفع الوعي باهميه الاحياء، نوعي الناس ان في انواع من الحيوانات قربت تنقرض. ناخد مثال انواع من التعابين مثلا كمثال، من انواع التعابين ديت بناخد منها السموم. انواع من النباتات برضو قربت تنقرض بناخدها كاعشاب طبيه. انواع من الحيوانات او النباتات دي باخدها بستخدمها كاعشاب طبيه، نعرف الناس دي الحيوانات دي زي التعابين باخد منها السموم، والنباتات دي بستخدمها كاعشاب طبيه. نعمل وعي ليه؟ عشان الناس ما تصطادش تكسرهاش او تصطادها وتخلص، ولازم نفهمهم الكلام ده. نعمل ايه طيب؟ نعمل اتفاقات دوليه. ليه؟ عشان نقلل من موضوع صيد الحيوانات ديت او قطع الاشجار دي. ترشيد قطع الاشجار وترشيد الصيد في البر والبحر، يعني نقطع شجر بكميات قليله عشان الخشب والنباتات ديت لما تنقرض ما الحيوانات هتنقرض. وبرده ترشيد الصيد في البر والبحر. ليه؟ عشان الحيوانات ما تنقرضش برده. يبقى ترشيد قطع الاشجار عشان الحيوانات بتعيش عليها. واحد يقول لك ايه حكايه ترشيد قطع الشجر بعلاقته بالصيد؟ ما الاشجار دي بتاكلها الحيوانات. يبقى لابد من ترشيد قطع الاشجار عشان الحيوانات ما تنقرضش. يبقى ترشيد قطع الشجر وترشيد صيد الحيوانات في البر والبحر عشان نعالج موضوع الصيد الجائر. تاني، يبقى هي طرق علاج الصيد الجائر. طرق علاج الصيد الجائر الاتي: اولا توسع وانشاء محميات طبيعيه. في انشاء محميات طبيعيه ليه؟ عشان نحمي الانواع المهدده بالانقراض دي من الانقراض، الانواع النادره دي من الانقراض بالطبيعه، لان هي حيوانات نادره نبات او حيوان بحطه في محميه. اثنين، التوسع في انشاء او عمل مزارع سمكيه من الاسماك والقشريات. ليه؟ لتوفير البروتين السمكي. ايه تاني؟ نصدر قوانين تجرم الصيد. ليه؟ لانواع معينه ونسيبها في مواسم التكاثر ما حدش يجي عندها وفي عمر محدد عشان تعمل تعويض بالتكاثر للانواع اللي هي بتنقرض. ايه تاني؟ رفع الوعي باهميه الاحياء، نعمل توعيه للانواع اللي قربت تنقرض ونعرفهم اهميتها. ونعمل تاني نعمل مشاركه في كافه الاتفاقات الدوليه لعمليات القطع لمنع القطع ومنع الصيد لانواع معينه علشان ما تنقرضش، طبعا عن طريق محميات طبيعيه. كل دوله عندها محميات طبيعيه بتتصل بالدوله تخلي بالك انواع دي قربت تنقرض، طب نجمعها يبقى في اتفاقات دوليه. وتبادل معلومات علميه طبعا بين المحميات الطبيعيه. ايه تاني؟ ترشيد قطع الاشجار. وايه تاني؟ وترشيد الصيد في البر والبحر. قطع الشجر ليه؟ عشان الحيوانات بتعيش عليها. قطعت شجر الحيوانات انقرضت، يبقى ترشيد قطع الاشجار وترشيد الصيد في البر والبحر. يبقى كده عملنا علاج للصيد الجائر. هناخد بعد كده برضو من عمليات اللي هو بنسميها استنزاف للموارد المتجدده اللي هو الميه. احنا قلنا الموارد المتجدده مش التربه بس، التربه وايه تاني؟ والحيوانات، وايه تاني؟ والنباتات والميه. خدنا التربه وخدنا النبات اللي هو الاشجار، وبناخد دلوقتي مين؟ الميه. هنتكلم على اهدار الميه وتلوثه. نسبه الميه العذبه لو رزعنا الميه كميه التوتال بتاعها على مستوى الكره الارضيه 1% ميه عذبه بس، و2% ثلاجات قطبيه. يعني ايه ثلاجات؟ خدناها في الجيولوجيا. الثلاجات دي انهار متجمده عند القطبين. نهر زي نهر النيل بيبقى متجمد عند القطبين بيتحرك بسرعه بطيئه على منحدرات جبليه، خدنا الكلام ده. يبقى الميه العذبه 1%، 2% ثلاجات قطبيه. طب انا فاضل كام من 100%؟ 97. دي ميه مالحه بتاع البحار والمحيطات. تاني، 1% ميه عذبه، 2% ثلاجات قطبيه، 97% ميه مالحه في البحار والمحيطات. للاسف طبعا احنا دول وادي النيل دلوقتي عملوا اتفاقيات بحيث ان كل دوله على حقوق الموجوده على الشريط بتاع نهر النيل منها اثيوبيا ومصر والسودان يتقاسموا كل واحد كميه معينه من نهر النيل، كل واحد له حصه. احنا حصتنا طبعا بتوصل لنا اقل حاجه اللي احنا في الاخر. لكن في مشكله،
هنا في مصر بنصرف في حصتنا ازاي؟ عن طريق الري بالغمر والاستهلاك الشخصي المتزايد. الناس في مصر هنا بيعملوا ايه؟ يصرفوا استخدام الميه، يرش الشارع، يغسل العربيه، كل الكلام ده يفتح الحنفيه، كل الكلام ده نوع من الاسراف الشخصي بيدمر حصتنا من الميه. ايه تاني؟ نوع من الري تاني اسمه الري بالغمر. يعني ايه الري بالغمر؟ للاسف طبعا احنا عندنا بعض الزراعات زي زراعه الرز دي مش بمزاجنا بقى. زراعه الرز هنا بتحتاج الري بالغمر، يعني غطي الرز بالميه عشان هو بيحتاج ميه كتير في الزراعه. ده كل ده مظاهر من اسراف الميه. طب ده مشكله؟ اه طبعا مشكله. نحل المشكله ازاي؟ طبعا عشان نحل المشكله، احنا مشكله عندنا في زياده في السكان. طب نحل المشكله ازاي؟ اول حاجه لابد من توعيه الناس بعدم الاسراف في الاستهلاك الشخصي. نعمل توعيه للناس بعدم الاسراف في الاستهلاك الشخصي للميه. اتنين، نعمل حاجه اسمها الري بالتنقيط او الري بالرش. بتشوف انت حلزونيه بتقعد تلف في الجناين كده، دي زيها كده بالظبط، ديت اسمه الري بالرش او التنقيط. مهما تشتغل كميات الميه اللي نازله قليله، الرذاذ بيبقى قليل ما ياثرش، فمش هيحصل اهدار الميه. نقولها تاني، يبقى اهدار الميه وتلوثه، نسبه الماء العذب محدود بنسبه كام في الميه؟ 1%. 2% ثلاجات قطبيه عندك قطبين. 97% ما هي مالحه فين دي؟ في البحار ومحيطات. للاسف تتقاسم دول حوض النيل الثلاثه اللي هم اثيوبيا والسودان ومصر، كل واحد حصته من الميه. حصتنا بتوصل متاخره قليله بالنسبه للسودان واثيوبيا. حصتنا احنا دلوقتي بنهدرها. ايه السبب؟ الاستهلاك الشخصي المتزايد. ايه كمان؟ في الري بالغمر في زراعه الرز. نحل المشكله ازاي؟ رغم ان تزايد عدد السكان والاستهلاك بيزيد، ترشيد وتوعيه الترشيد في الاستهلاك الشخصي. اتنين، الري بالتنقيط بدل ما الري بالغمر اللي هو الري بالرش اللي هو الحلزونيه بتوع التلف كده. دي حل مشكله اهدار الايه؟ الميه. نهر النيل للاسف يعني من يعني شريان الحياه بالنسبه لنا في مصر هنا. يعني نهر النيل ده بيعتبر بالنسبه لنا شريان الحياه، واكبر دوله في العالم فيها نهر نقي فيهوش ملوحه كتيره من ناحيه جيولوجيه هو نهر النيل. يعني نسبه الملوحه في انهار العالم كلها عاليه، الا نهر النيل نسبه العذوبه فيه عاليه. دي معلومه جيولوجيه يعني. للاسف احنا هنا في مصر مش عارفين قيمته. بيتعرض نهر النيل في مصر هنا للعديد من الملوثات المختلفه، منها ميه الصرف الصحي بتترمي، مخلفات الزراعه بتترمي في الارياف، مخلفات الصناعه السائله بتترمي من المصانع عليه على طول، والمنظفات الصناعيه بتترمي فيه بدون معالجه. اقول تاني، يبقى نهر النيل بيتعرض للعديد من الملوثات، منها ملوثات مياه الصرف الصحي، ومخلفات الزراعه، ومخلفات الصناعه السائله، والمنظفات الصناعيه بتترمي بدون معالجه. طبعا كل الحاجات دي بتعمل ايه؟ بتعمل مشاكل في التلوث، وبتعمل بعض الامراض اذا ما كانش نحافظ على نهر النيل من التلوثات. طيب ازاي نحل او نعمل علاج؟ ازاي نعالج مشكله اهدار الميه والتلوث بتاعه؟ ازاي نعمل معالجه لاهدار الميه والتلوث بتاعه؟ لعلاج اهدار الميه والتلوث بتاعه، اول حاجه احنا قلنا من شويه ترشيد الاستهلاك في الاستعمال الشخصي. ترشيد الاستهلاك في الاستعمال الشخصي، ونستخدم حاجه اسمها الصنابير الحنفيات اللي بتعمل بالاشعه بتاعت الحمراء، فبتقلل من فقد الميه. يبقى عدم اهدار الماء في الاستعمال الشخصي او ترشيد الاستهلاك الشخصي، واستخدام الصنابير اللي بتعمل بالاشعه بتاعت الحمراء بتقلل من فقد الميه. اتنين، برضو معالجه الماء المستعمل في المنازل، استخدامه في ري الاشجار الخشبيه. يعني الميه المستعمله في المنازل، ميه الصرف الصحي دي بتتعالج، يعني في طرق كده لعلاجها، معالجه اوليه وثانويه بتستخدم بعد كده في ري الاشجار الخشبيه. ترشيد الاستهلاك عن طريق ري بالرش او التنقيط، بدل ما ري بالغمر نستخدم ري بالتنقيط او الرش، وبكده هنوفر الميه لمساحات جديده من الارض الزراعيه. بدل ما ميه بتضيع مره واحده كده، نعمل ري بالرش اللي هي الحلزونيه بتلف، فنعمل مساحات اوسع تاخد كميه كبيره جدا من الميه. البحث عن بديل للميه بقى، نجيب ميه جوفيه من تحت الارض صالحه للري والاستخدام الشخصي. هتقول لي ازاي؟ لا، ما انا بعرف نسبه الملوحه اللي في الميه اللي طالعه قد ايه. في ميه بتطلع من الابار التوزيعيه نقيه تستخدم في الشرب مثلا، وميه بتبقى في نسبه الملوحه قليله ممكن نستخدمها في الزراعه. ونعمل تحليل ميه البحر، وده علاج برضو تاني. اعمل تحليل ميه البحر واجمع ميه المطر اللي بينزل ده وادخله على مجرى نهر النيل، يبقى استفدت منه. كل دي طرق علاج ولا لا؟ علاج لاهدار الميه. اقولهم تاني، ايه هي طرق علاج اهدار الميه وتلوثه؟ اول حاجه من غير ما احفظ، الاستخدام الشخصي، ترشيد الاستهلاك الشخصي المتزايد، ترشيد الاستهلاك الشخصي المتزايد. ايه تاني؟
واستخدام الصنابير اللي هي الحنفيات تعمل باشعه حمراء لتوفير الميه. ايه تاني؟ ترشيد استهلاك الميه بالري بالرش او التنقيط، ووفر الميه الباقيه لمساحات جديده من الاراضي الزراعيه. تجنب الري بالغمر واستخدام الري بالتنقيط. ايه تاني؟ معالجه الميه المستعمله في المنازل لاستخدامها في الري للاشجار الخشبيه. ايه كمان؟ البحث عن بديل للميه العاديه. ازاي؟ الميه الري بالميه الجوفيه. اجيب الميه الجوفيه، اي نعم الميه الجوفيه ليها مواصفات، ما انا ماشي، ما انا هطلع الميه الجوفيه واشوفها تصلح للري ولا لا. ومعروفه علميا يعني كمعلومه عامه يعني ان الميه الجوفيه لا تصلح للزراعه اذا كانت نسبه الملوحه فيها تزيد عن 3%. برضه كناس جيولوجيين بنبقى فاهمين الحته دي، ان الميه الجوفيه اطلعها واشوف نسبه الملوحه، اذا زادت عن 3% مش هستخدمها. يبقى البحث عن الميه الجوفيه الصالحه للري، احنا قلنا بنعرف ازاي بقى. والاستخدام الشخصي برضو ليها. واعمل تحليه لميه البحر. عارفين طبعا نظام تحليه ميه البحر، تجيب الميه واعراض الاشعه بتاعت الشمس تتبخر وبتنزل الميه نقيه بعد ما ترسب الاملاح. واعمل تجميع لميه المطر اللي بتنزل بصفه مستمره كل سنه في المواسم ديت وانزلها على نهر النيل، كده يبقى انا استفدت بالميه. طيب ايه يعني ايه جهود الدوله بقى؟ ايه دور الدوله لمكافحه تلوث نهر النيل؟ جهود الدوله لمكافحه تلوث نهر النيل. الدولة شايفة طبعا اللي بيحصل ده كله، فهي طبعا مش ساكتة عشان تحافظ على نهر النيل، لأن ده شريان الحياة. وده يعني كل العالم كلنا بيحسدون على نهر النيل. ليه؟ فطالما الدولة شايفة إن إحنا هنا ما بنستخدمش نهر النيل بأسلوب صح، فبتلجأ إلى جهود معينة عشان تحافظ على نهر النيل. أول حاجة بنعمل إيه بقى؟ تحديد، إحنا بنعمل ملوثات من المصانع، بس إيه؟ تحديد نسبة الملوثات مسموح بها للصرف. يعني الدولة بتحدد مواصفات للميه اللي نازله من المصنع على نهر النيل، بتتعمل لها مواصفات معينه بنسبه تلوثات بنسبه معينه، وبتتقاس في حاجه اسمها امن صناعي، بيشوف نسبه الميه اللي نازله، وفي تفتيش مستمر على المجاري المائيه اللي بتنزل فين في النيل. وبيعمل ايه؟ بيشوف نسبه الملوثات المسموح بها في الميه اللي بتترمي فين في النيل. ونعمل تفتيش مستمر على المجاري المائيه. ازاي؟ اعمل تفتيش مستمر للميه اللي بتترمي، ونشوف اسباب التلوث اللي نازله من المصنع دي وعالجها. طب ايه كمان؟ اختيار نوع المبيدات والاسمده اللي في الزراعه. ليه؟ عشان ما تاثرش على المجاري، ما هي توصل لنا في الشرب وتوصل للنبات، ما بتجيلي في الاكل. يبقى لازم نختار نوع المبيدات والاسمده التي لا تلوث المجاري المائيه، وبالتالي هتجيلي في الاكل وهتجيلي في الشرب. يبقى لازم نختار نوع المبيدات والاسمده. ايه كمان؟ الزام المصانع بانها تعمل معالجه لماده الصرف الصحي قبل صرفها في النيل. ليه؟ ما ماده الصرف الصحي دي بتجيلنا في الشرب وبتجيلنا في الاكل. يبقى نلزم المصنع بقانون ان لازم تعمل معالجه لماده الصرف الصحي قبل ما ترمي فين؟ في النيل. كل دي جهود الدوله لمكافحه تلوث نهر النيل. ممكن تيجي في الامتحان يقول لك اذكر جهود الدوله لمكافحه تلوث نهر النيل. تحديد نسبه الملوثات المسموح بصرفها في نهر النيل. 2. اختيار المبيدات والاسمده التي لا تلوث المجاري المائيه. 3. الزام المصانع بمعالجه مياه الصرف الصناعي قبل او الصرف الصحي قبل صرفها في ميه النيل. 5. التفتيش المستمر على المجاري المائيه وازاله اسباب التلوث. اقول تاني؟ يبقى تحديد نسبه الملوثات المسموح بها في صرفها في نهر النيل. 2. اختيار المبيدات والاسمده التي تلوث المجاري المائيه. 3. الزام المصانع بمعالجه مياه الصرف الصناعي قبل صرفها في النيل. 5. التفتيش المستمر على المجاري المائيه وازاله اسباب تلوثها. بعد كده هناخد استنزاف. احنا خلصنا كده الموارد المتجدده. استنزاف الموارد المتجدده، استنزاف التربه الزراعيه خدناها، تجريف التربه، الزحف العمراني، كل ده موارد متجدده. وخدنا استنزاف اللي هو برضو الرعي الجائر، وخدنا قطع جل الاشجار، وخدنا الصيد الجائر، وخدنا تلوث الميه. يبقى كده خدنا وتلوث الهواء، خدنا كل الايه؟ انواع الاستنزاف للموارد المتجدده. هناخد دلوقتي استنزاف الموارد بقى الغير متجدده. استنزاف الموارد الغير متجدده بالتفصيل، اللي هو المعادن والبترول والغاز الطبيعي والفحم. دلوقتي نتكلم على استنزاف المعادن. المعادن دي تعتبر موجوده في القشره الارضيه، والقشره الارضيه بتحتوي على العديد من المعادن، قلنا خدناها في الجيولوجيا قبل كده في الباب الثاني. ودي موارد غير متجدده زي مين؟ الحديد والنحاس والالومنيوم والقصدير والذهب والبلاتين. المعادن دي موارد غير متجدده، اتفقنا كل ما نستهلكها كل ما مع الوقت هتخلص. قلنا ليه؟ لان مفيش بديل ليها، بتحتاج ملايين السنين. طب بتتراجع ليه؟ عشان غصب عنهم ليه؟ في زياده سكانيه سريعه وفي تقدم تكنولوجي. يبقى استنزاف المعادن
بيتراجع بسرعه رهيبه جدا. ايه سببه؟ الزياده السكانيه السريعه، ناس تزيد استهلاك يزيد، وفي تقدم تكنولوجي. تقدم تكنولوجي. ايه كمان؟ يعني ايه تقدم تكنولوجي؟ اللي هو بيعمل مصانع، ادوات، معدات، ما ده اسمه تقدم تكنولوجي. مع زياده نصيب الفرد من المعادن، لما الناس بتزيد الاستهلاك بيزيد. الاستهلاك الفرد بيوصل 3 اضعاف الزياده السكانيه. معدل استهلاك الفرد من المعادن قد الزياده السكانيه كم مره؟ 3 اضعاف الزياده السكانيه. طب نحل المشكله دي ازاي؟ مش هنستخدم معادن؟ لا. اول حاجه نجيب البديل بقى. ايجاد بدائل المعادن زي اللدائن. ايجاد بديل للمعادن اسمها ايه؟ اللدائن. ايه اللدائن دي؟ خدنا، ما اعرفش خدتوها في الكيمياء، اللي هي تعتبر مواد تشبه البلاستيك، بتتميز بايه؟ بانها صلبه شديد، يعني بتحل محل المعادن يعني. يبقى اللدائن دي مواد تشبه البلاستيك، بتحل محل الايه؟ المعادن. ودي حاليا احنا بنستخدمها في عمل اللي هو الاكسدامات بتاع العربيات وكده. يبقى دي اللي هو الفبر يعني، ده بديل يعني. بدل ما استخدم حديد وبتاع، يبقى ده بديل يقلل من استهلاك المعادن. ايه تاني؟ اجيب الحديد الخرده اللي هي المصنوعات الحديديه التالفه، واعمل ايه؟ واصهرها واشكلها من جديد. الحديد بتاع الربابيكا دي اخده نصهره ونشكله من جديد. يبقى كده بدل ما ارميه استفيد منه تاني، اصهره، نعمله انصهار وبعدين اشكله من جديد. اقول تاني، يبقى استنزاف المعادن. اقول له قشره ارضيه بتحتوي على العديد من المعادن زي الذهب والنحاس والحديد والالومنيوم والقصدير والذهب والبلاتين، لكن نسبتها بتتراجع باستمرار بسبب الزياده السكانيه والتقدم العلمي او التقدم التكنولوجي. ومع زياده الاستهلاك، زاد نصيب الفرد من مع استهلاك المعادن قد الزياده السكانيه كم مره؟ 3 اضعاف الزياده السكانيه. حل المشكله ازاي؟ اول حاجه اجيب المعادن، اجيب البديل للمعادن اللي هو اسمه اللدائن. واللدائن دي قلنا مواد تشبه البلاستيك، بتحل محل المعادن زي الحديد. وبرضو اعمل صهر للمصنوعات الحديديه التالفه اللي هي الحديد الخرده، اصهره واشكله من جديد. فده حل لاستنزاف الايه؟ المعادن. برضو ازاي؟ طب بقى بصفه عامه ازاي احل مشكله استنزاف المعادن؟ يعني ازاي انا احل المشكله دي؟ يعني احل مشكله استنزاف المعادن ككل بقى. يعني انا حليت حل مؤقت ان انا اجيب البديل لدائن واصل حديد الخرده. لا، عايز بقى حل تاني اشمل بقى شويه. لو قلنا استخدام بدائل اللي هو البلاستيك في صناعه المواسير بدل من الحديد، ماشي، ادي واحده. وقلنا صهر الحديد الخرده وعدت تشكيله من جديد، ماشي. بس دول لا، في تاني. اول حاجه اجيب الطمي مع الفلسبار واستخدم. بنحط الطمي على الفلسبار ونستخدمه في صناعه الايه؟ السيراميك والفخار. بنعمل منه اواني فخاريه. نعمل منه اواني فخاريه اللي هو زي المج والحاجات اللي هي اللي هو اللي بيعملوا فيه الحاجات اللي بالطاجن والكلام ده. يبقى نستخدم الطمي والفلسبار في عمل اواني فخاريه. ليه؟ بدل من المعادن كبديل، بدل ما تعمل حله من الالومنيوم والكلام ده، لا، تعمل اللي هو الاواني الفخاريه اللي هي والسيراميك من الطمي والفلسبار. ايه تاني؟ اعاده استخدام بطاريات السيارات بعد ما عالجتها. بطاريه العربيه بعد ما بتخلص ما بتترميش، بيعمل ايه؟ بيشحنها وبيستخدمها تاني. بدل ما ارميها ولسه اعمل من جديد معادن، لا، اخدها واشحنها واستخدمها من جديد. ده حل برضو تاني. اعمل ايه تاني؟ اخد اعاده معالجه تشكيل مصنوعات البلاستيك والصناعات الزجاجيه. البلاستيك اللي اخده واصهره وبرضه اعمل اعاده تشكيل ليه من جديد واستخدمه كبديل للمعادن. ده برضه حل مشكله استنزاف الايه؟ المعادن. يبقى حل مشكله استنزاف المعادن، اول حاجه استخدام البدائل اللي هو اللدائن اللي هي البديل اللي هو البلاستيك في صناعه المواسير بدل من الحديد. واعمل معالجه وتشكيل للمصنوعات البلاستيكيه والمصنوعات الزجاجيه واعيد استخدامها تاني. واجيب حديد الخرده واصهره واشكله من جديد. واعيد استخدام بطاريات بعد شحنها من جديد بعد معالجتها بدل ما ارميها. واستخدم الطميه مع الفلسبار واعمل اواني فخاريه من الفلسبار من الفخار والسيراميك. ده بديل للمعادن. كل ده حل لاستنزاف الايه؟ المعادن. استخدام الوقود الحفري. استخدام الوقود الحفري. يعني وقود حفري كلمه ليها معنى. وقود حفري. حفري يعني بتيجي من باطن الارض. حفري يعني بتيجي من باطن الارض. الوقود الحفري موارد وقود، يعني موارد غير متجدده تعمل كمصدر للطاقه عشان وقود. يبقى بس موارد غير متجدده عشان تيجي من باطن الارض يبقى هتخلص في يوم من الايام. يبقى الوقود الحفري موارد غير متجدده تعمل كمصدر للطاقه، لكن بتلوث البيئه. مين هم؟ البترول والفحم والغاز الطبيعي. كلهم بيلوثوا البيئه؟ لا، كل واحد ليه تلوث غير التاني. اكبر واحد بتلوث للبيئه الفحم، يليه يعني الاقل البترول، الاقل خالص الغاز الطبيعي. والغاز الطبيعي بيلوث بس بنسبه ضعيفه شويه. يبقى اقول تاني، الوقود الحفري موارد غير متجدده
بتعمل كمصدر للطاقه لكنها بتلوث البيئه، زي مين؟ البترول والفحم والغاز الطبيعي. في القرن الماضي كان اكتر حاجه بيستخدمها الفحم، ليه؟ لما طبعا كانوا اكتشفوا الاله البخاريه. يعني الفحم كان بيستخدم الاول بعد ما اخترعوا الاله البخاريه اللي بتمشي السفن بالفحم والقطر بالفحم. لكن حاليا بعد ما اكتشاف بقى آلة الاحتراق الداخلي المواتير، بدأوا يستخدموا البترول حل محل الفحم. ثم بعد كده بدأ يستخدم الغاز الطبيعي كوقود في المنازل وايه تاني؟ والمصالح. اقول تاني، يبقى الوقود الحفري موارد غير متجدده بتعمل كمصدر للطاقه لكن بتلوث البيئه، زي البترول والفحم والغاز الطبيعي. في القرن الماضي كان بتحتل الفحم الصداره، اشمعنى؟ بعد اختراع الاله البخاريه اللي بتستخدم في القطر وايه؟ والسفن. بعد كده حاليا البترول حل محل الفحم بعد اختراع آلة الاحتراق الداخلي. بعدها استخدم الغاز الطبيعي اكتر كوقود في المنازل والمصانع. ده بالنسبه لايه؟ للوقود الحفري. طيب احنا بنقول في بترول وفحم وغاز طبيعي. طب احنا بنستخدم اكتر من البترول والفحم؟ طبعا البترول. طيب ليه البترول افضل من الفحم؟ ممكن يسالك في الامتحان، علل نفضل استخدام البترول عن الفحم كوقود، من الاسئله المهمه في الامتحانات دي. اولا الارتفاع قيمته الحراريه، البترول له قيمه حراريه اعلى. 2 سهوله نقله وتخزينه، وتموينه في السيارات. يعني تبقى داخل العربيه مش معقوله تخش على البنزين كده تقول له حط لي 2 كيلو فحم، ما ينفعش. يبقى سهوله نقله وتخزينه كوقود للسيارات. ليه؟ لانه سائل، طبيعته السائله سهله انها تمون العربيه بيه. ايه تاني؟ قله تكاليف استخراجه عن الفحم. الفحم عايز منجم وحفر ومشاكل، منجم وحفر وعمال وقصه. لكن البترول بتعمل بريمه بتنزل تحت وتطلع البترول بضغط الهواء، يعني بضغط اللي هو الغازات. دي حاجه. يبقى قله تكاليف استخراجه اقل عن الفحم. ايه تاني؟ ممكن نستخدم البترول في صناعات اسمها البتروكيماويات. ممكن نستخدم البترول في صناعات تانية اسمها البتروكيماويات. ايه البتروكيماويات دي بقى؟ دي صناعات بتقوم على مشتقات البترول، صناعات كيماويه بتقوم على مشتقات البترول، اللي بيعمل عمليه تقطير تجزيء البترول، ياخد مشتقاته ويضيف عليها مواد كيماويه يطلع منتجات. زي مين؟ الياف صناعيه اللي هو البوليستر، الدواء، اصباغ، طلاء، اكياس البلاستيك. اقول تاني يبقى علل يفضل استخدام البترول عن الفحم. اول حاجه لقيمته الحراريه العاليه، سهوله نقله وتخزينه وتموينه في السيارات بالنظره لطبيعته السائله، تكاليف استخراجه اقل من الفحم. ممكن يستخدمه في صناعات البتروكيماويات، وهي صناعات بتقوم على مشتقات البترول ولا تلوث البيئه، زي وبتدي عائد اقتصادي اكبر. يعني بتدي عائد اقتصادي اكبر، زي مين؟ الالياف الصناعيه، الدواء، الاصباغ، الطلاء، اكياس البلاستيك. في بعد كده هناخد طبعا بالنسبه للبترول قلنا معظم العالم بلا استثناء طبعا عشان عندهم تقدم علمي وتقدم تكنولوجيا، معدل استهلاك البترول والغاز الطبيعي بداوا يتضاعفوا عالميا كل 10 سنين. ليه؟ عشان في تقدم صناعي وفي تقدم علمي، فبدا الاستهلاك البترول والغاز الطبيعي بيتضاعف كل 10 سنوات على مستوى العالم. بس معدل استهلاك الفرد في الدول المتقدمه اعلى، يوصل 3% سنويا. معدل استهلاك الفرد من البترول في الدول المتقدمه بيوصل 3% في السنه. يبقى نقولها تاني الملحوظه دي، نقولها ان بيتضاعف معدل استهلاك الدول المتقدمه من البترول والغاز الطبيعي كل 10 سنين. لكن الفرد في الدول المتقدمه بمعدل استهلاكه من البترول بيوصل قد ايه؟ بيوصل 3% سنويا. حل المشكله دي ايه؟ حل مشكله البترول ده موارد غير متجدده هيخلص. نعتمد على مصادر جديده للطاقه بقى. نعتمد على مصادر جديده للطاقه، لان خلاص مصادر الطاقه البترول والفحم والغاز الطبيعي دي خلاص موارد غير متجدده هتخلص من اجلا وعاجلا، فدور على البديل من دلوقتي. طب ايه مصادر الطاقه الجديده البديله؟ مساقط الميه اللي هي الشلالات، او عندنا في السد العالي، ما هو دي مساقط ميه، قوه دفع الميه. طاقه الرياح اللي هي طحين الهواء والمد وجزر. اقول تاني، يبقى جهود العلماء لايجاد مصادر اخرى للطاقه. يبقى العلماء دلوقتي بيتجهوا لمصادر اخرى للطاقه بديله عن الوقود الحفري. ايه البديله؟ اول حاجه مساقط الميه زي السد العالي، طاقه الرياح اللي هي طحين الهواء والمد والجزر. دي مصادر الطاقه البديله للوقود الحفري. طيب اخر حاجه بقى، ازاي نحل مشكله الوقود الحفري؟ مش في استنزاف كده الوقود الحفري؟ طب ايه علاج استنزاف الوقود الحفري؟ ايه هو علاج مشكله استنزاف الوقود الحفري؟
طبعا ده بترول وفحم وغاز طبيعي في مصادر الطاقه، نحلها ازاي؟ اول حاجه لابد من ترشيد استهلاك البترول وايه والبحث عن البديل. نعمل ترشيد نستخدمه بس نعمل ترشيد لان اللي هيخلص مش هي بديل. يبقى ترشيد استهلاك البترول والبحث عن بديل ليه. طب ايه تاني؟ نستخدم طاقه الشمس. ليه؟ انسب مصادر الطاقه في مصر هي الشمس والرياح. ليه؟ متوفرين طول السنه، بدل ما نستخدم بترول وغاز طبيعي ويخلصوا في يوم من الايام. ايه تاني؟ نستخدم الفحم كبديل البترول بس مع مراعاه حل مشكله التلوث، لان هنستخدم البترول وانت هجيب بديل الفحم. ما هو الفحم طلع عادي مع البترول ماشي، بس مع حل مشكله التلوث بتاعه الفحم. نحط فلاتر بقى وايه عشان نقلل من نسبه التلوث العادم اللي طالع في الجو. ايه تاني؟ اقامه مفاعلات لتوليد الطاقه من الوقود النووي، وده اللي بتتجه ليه مصر دلوقتي، ان احنا دلوقتي حاليا بنتجه لاقامه مفاعلات نوويه عشان نتولد الطاقه باستخدام اليورانيوم المشع بدل من البترول. ليه؟ علشان ده بديل. ما هو انا مش هعتمد على البترول هيخلص اقعد انا كده من غير طاقه. لا، الدوله دلوقتي في مصر هنا بدانا نعمل دلوقتي مفاعل نووي في الضبعه. ليه؟ عشان نحل المشكله بتاعه البترول، يبقى عندنا بديل للطاقه. بس مشكله المفاعلات النوويه على مستوى العالم فيها ما زال محدود. ايه السبب؟ ممكن يسالك ليه؟ تحتاج تكليف باهظه، عايزه فلوس كتير جدا وعايزه احتياطات امان كتيره. ليه؟ ان انتوا عارفين طبعا مفاعل نووي لو يحصل له والعياذ بالله انفجار بيهدد كوارث بيئيه مالهاش حل. ممكن يجي في الامتحان يقول لك ايه؟ ليه الوقود النووي لا يزال استخدامه محدود؟ اقول له لانه بيحتاج تكاليف باهظه. 2، عايز احتياطات امان كبيره لحمايه الانسان والبيئه من خطورته. طيب ايه حل مشكله الوقود الحفري برضو تاني؟ صناعه سيارات تعمل بالطاقه الشمسيه، الطاقه الشمسيه اللي هي بنسميها سيارات شمسيه. دي بتمشي بالطاقه الشمسيه، بتولد كهرباء بالطاقه الشمسيه، تقدر توفر البترول كوقود. اعمل ممكن حاجه بقى دلوقتي، وده اللي احنا بنتجه ليه قوي. اخد مخلفات الحيوانات ومخلفات الزراعه اللي هو بتدينا غاز الميثان اللي هو البيوجاز كوقود. ممكن يجي في الامتحان يقول لك ايه البيوجاز؟ جبت امتحان قبل كده يقول لك عرف البيوجاز. اقول له البيوجاز ده احول مخلفات الحيوانات ومخلفات الزراعه الى غاز الميثان. اقول تاني، يبقى البيوجاز تحويل مخلفات الزراعه او الصناعه اللي هو مخلفات الحيوانات او الزراعه تدي غاز الميثان واستخدمه كوقود قابل للاشتعال. اعاده استخدام زيوت التشحيم في السيارات بعد معالجتها. زيوت التشحيم في العربيات بدل ما تترمي اعيد استخدامها تاني واعالجها واستخدمها مره تانيه بدل ما ارميها، لان مش هتيجي بديل ليها، مش هيجي بديل ليها. اقول تاني ايه علاج مشكله استنزاف الايه؟ علاج مشكله استنزاف الوقود الحفري؟ اول حاجه ترشيد استهلاك البترول والبحث عن بديل. استخدام طاقه الشمس والرياح وما انسب مصادر الطاقه في مصر. ليه؟ عشان متوفرين طول السنه بدل من البترول والغاز الطبيعي. استخدام الفحم كبديل للبترول بس بشرط اعمل احتياطات من التلوثات الناتجه منه باستخدام الفلاتر. التوسع في انشاء مفاعلات نوويه كبديل للطاقه، بس المفاعل النووي على مستوى العالم محدود. ليه؟ تكاليف باهظه وعايز احتياطات امان كبيره لحمايه الانسان والبيئه من خطورته. صناعه سيارات تعمل بالطاقه الكهربائيه بالطاقه الشمسيه، تدي كهرباء توفر البترول من التلوث وتقلل منه من التلوثات. ايه كمان؟ تحويل مخلفات الحيوانات والزراعه فين؟ واستخدمها في انها تنتج غاز الميثان اللي هو البيوجاز ونستخدمه كوقود نسميه البايو جاز. اعاده استخدام زيوت التشحيم في السيارات بعد معالجتها، وده بيبقى حلينا برضو مشكله الوقود الحفري بالطرق دي كلها. 7 طرق لحل مشكله استنزاف الوقود الحفري. كده يبقى خلصنا الباب الثاني وخدنا طرق او مشاكل استنزاف البيئه، موارد البيئه، وخدنا طرق العلاج ليهم كلهم بالنسبه لاستنزاف الموارد المتجدده والموارد الغير متجدده. ويبقى كده خلصنا العلوم بيئه. ان شاء الله باذن الله نلتقي مع بعضنا ان شاء الله في المراجعات بالتفصيل لكل الابواب الجيولوجيا والمنهج الجيولوجيا ان شاء الله. واتمنى لكم ان شاء الله النجاح والتوفيق باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.